السلام عليكم، مرحبا بكم معايا اليوم ان شاء الله غادي ندير بطاطا الحلوه اللي غادي نطيبها بواحد الطريقه مختلفه. غادي نديرها في بابي الومنيوم وغادي نديرها في الفران. اللي عندها بابي كويسون ديروا هو الاول عاد دير بابي الومنيوم، انا ما كانش متوفر عندي. المهم بطاطا الحلوه كما كتعرفوا راه فيها بزاف ديال الفوائد وغنيه بالالياف والمعادن والفيتامينات. دخلوا جوجل وقراو عليها وتشوفوا بزاف ديال الفوائد ديالها، وهذه هي الوقيته ديالها. من بعد ما دخلتها الفران تقريبا نص ساعه طابت دغيا دغيا، كتجي غزاله، كتجي رائعه بنينه. وكما قلت لكم راه فيها بزاف ديال الفيتامينات، بنادم يستغلها في هذا الوقت وياكلها. هذه النتيجه راه كتجي طايبه مزيان من الداخل، وهي مهمه بزاف للاطفال، سورتو الاطفال الرضع. المهم ان شاء الله الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم وتكونوا تستافدوا منه. شكرا لكم، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد وصفه جديده. مع السلامه.